جا فصل كتيبة وبيها بس عباس، جا فصل كتيبة وبيها بس عباس، بس هاي الوحيدة ترد منتصرة. جا من دمع جيش العدو يسوي الماي، ورجع قال لنا نطروا لحد يشربه. دمع عيونهم مو طاهر ولا الضوق، بس بباله ذلهم ردت بالفكرة. لو حاضر علي بهالحرب يخلق باب خاطر يطفي بيهم نار الموجرة، بس الحكمة ننطر لجل الدين، لجل دين الرسالة ومنبع العترة. والكم القليل اللي بقى وياي اليوم، باكر مشي وضعفه يصير بالحضرة. باكر نلقى وادم بالطريق تطوف، تطوف وتختنق بالدمعة والعبرة، تطوف وتختنق بالدمعة والعبرة.